قال لك هذا واحد خينا سول واحد الفقيه، قال لي عافاك السي الفقيه، عندي واحد السؤال ومحيرني بزاف. هو يقول لي الفقيه اتفضل اوليدي سول. هو يقول لي دابا كنوض بالليل وكنلقى مراتي ناعسه ومغطيه وجهها بليزار، وكيطلع واحد النور ساطع من ليزار، واش مراتي من المبشرين بالجنة؟ هو رد عليه الفقيه قال لها انوض على سلامتك ودير الكود لتليفونك راك من المبشرين بالحبس. قال لك هذا واحد الراجل رجع للدار من الخدمة، هو يلقى مراته كتبكي وكتهز في حوايجها. هو يقول لها امالك فين غادا؟ هي تقول لها انت طلقتيني. قال لها كيفاش طلقتك وانا عاد دخلت للدار؟ وهي تقول لها انت صيفط لي message وقلتي لي انت طالق. قال لها صبري راه تليفوني تسرق ليا، راي ليا تليفونك. وعطاتي التليفون وهو يعيط للشفار وقال لها اسرقتي التليفون ما قلت لك والو، ولكن تصيفط message لمرتي وتكتب لي راك مطلقه، اما حشمتيشو. هو جاوبو الشفار قال لي والله يا خويا هبلاتني بالميساجات من الصباح ويا فينك، علاش تعطلتي؟ اجيب معاك les couches وما تنساش الخبز والحليب، اجيب معاك البطاطا وما تنساش المناضه، البوطه سالات، وجيب معاك الولاد من المدرسة. انا خويا حسيت بكو وبقيتي فيا وانا نطلقها لك. قالت ليه المعطي علاش ما قلتيش ليا بلي انك انت مزلوط قبل ما نتزوجو، وكون قلتيها ليا كاع ما كنت غادي نتزوج بك. هو يقول ليها وراه انت اللي ما كنتيش كتفهمي، راه من نهار شفتك وانا كنقول لك انت اللي عندي وانت راس مالي في الدنيا، وانت حله فمك وكتضحكي وعاجبك الحال كي الهبيله. قال لك هادي واحد المراة قالت الراجله اشوف الحاج المعطي جارنا من كثرة ما عزيزه عليه مراتو انهار ماتت بنا جامع في سميتها. هو يرد على ودلم قال له والله حتى انا راني شاري الارض وخاصك انت تطلقي لنا البني. وقبل ما تكملوا الفيديو ما تنساوش كيف من العادة اخوتي اديروا لي ديك j'aime الفيديو وكتبوا لي شي تعليق زوين وعا باش كدعموني وصاف، وإلا ما درتوهاش عرفوا باللي الشيطان هو اللي منعكم. وفرجه ممتعة. قال لها فاطمة انا راه ارتاحيت من اللي تفارقت معاك، وهي تقول لها انا راه ارتاحيت وتخطبت وتزوجت وولدت وليد. وهي تعيط لولدها الياس اجي يقول لعمو تفو. قالت ليه بو عزه بغيت نصارحك بشي حاجة. هو يقول لها اصارحي يا عمري تفضلي. هي تقول لها ولكن بصح والله ما تقلق مني. هو يقول لها وعلاش حتى نتقلق وانتي راكي كتعرفيني ما كنتقلقش منك، وحنا راه 4 سنين هادي مع بعضياتنا في هاد الفيسبوك. وهي تقول لها واش واجد؟ هو يقول لها oui واجد. وهي تقول لها انا راه عباس صاحبك غير اسمح ليا. قال لك هذا واحد المغربي خدم الشيفور ديال الطاكسي في لندن وما يسولوه، قالوا ليها واش ما جاكش السوقان على اللي من صعيبو؟ هو يقول لهم لا، ولكن شي مرات كنساو وكندفل على اليسار وهاو كتجي في ال client. قالت ليه كريم بغيت نطلبك واحد طليبه عافاك. هو يقول له مرحبا طلبي. هي تقول ليها اشوف انا نعطيك 1000 درهم وتمشي معايا للعرس ديال صاحبي القديم على اساس انت راجلي. هو يقول لها ازيدي 500 درهم ونجيب البعلوك ديال ولد اختي معايا على اساس انه ولدنا. قال لي كذا واحد الاجنبي سول واحد المغربي، قال ليه علاش نتوما المغاربة كتجاوبوا على السؤال بسؤال؟ هو يجاوبوا المغربي، قال ليه وعلاه شكون اللي قال لك هاد الهضرة هادي؟ قال لك هادي واحد المراة سولات راجلها، قالت ليها دابا الا مت واش غتبقى تزورني في قبري؟ هو يجاوبها، قال له واش غنقول لك ولا خلاتني المدام. ايوا وقال لك من ذاك النهار هي اللي كتزورو في قبرو مسكين. قال لها السلام فاطمة زهراء، اش خبارك كلشي مزيان؟ وهي تقول لها الحمد لله بألف خير. هو يقول لها ايوا مزيان، وكيف غدا مع الخدمة؟ هي تقول لها التمارة وعندي 1000 تقرير خاصني نصايبو. هو يقول لها واش خديتي الماستر؟ وهي تقول لها اما خديتو حتى درت شي 1000 بحث وبحث. هو يقول لها الله ينعل بو النهار اللي تسلفت من عندك ديك 1000 درهم، انا ندمتيني كاع. قال لك هذا واحد الراجل دخل الدار، هو يقول لمراتو اصافي راني درت ثانية، وهي تعطي بواحد المهراز الراس وجابتو الارض، كيسحب ليها تزوج ثانية، هو مسكين دار الجرعة الثانية ديال كورونا. قال لك هذا واحد خاينه ادى عائلته مشى بغى يخطب واحد البنت، وحطوا ليهم اهل العريس اتليبطون وسط الكاس، وهي تقول ليه شداتو وها انت وليدي ابداو لك بالحجابات من دابا. قال لك هذه وحده عرضت على صحيبها الاول لعرسها باش تخليه يندم عليها، وشوية حتى كتسمع فيه كيقول بها على صوت راه الخبز راه خاص في الطبلة. والى هنا قد سلينا حلقات اليوم، والى عجبكم الفيديو ضحكتوا شوية ما تنساوش ديروا لي ديك j'aime الفيديو وتكتبوا لي شي تعليق زوين، وديروا abonner للقناة باش يبقى يوصلكم كل جديد، ودوزوا بخير. Au revoir.